غير هو كاين واحد ديتاي اللي تري امبورطون اللي فريمون كيبدل ليكواسيون كلها اي ريمي اون كيستيون لا كريديبيليتي دو لونغ اي دو كومبيتونس في المغرب. This is not something to complain about but this is something to take the most advantage out of it. اللغات لي لونغ دي لانجويجز لاس لينغواس اوكي صافي هادشي اللي عارف. اللغات عندهم اهميه اكثر من اللي راك تخيل او اللي راك عاطيه لهم خصوصا في المغرب. في هذا الفيديو غادي يكون مقسم على 3 بارتي لي زوبستاكل بسيكولوجيك اللي ما كيخليوكش تتعلم اي لغه ولا بارتي براتيك. دوزيام بارتي الهالو افكت والتاثير ديالو على اهميه البرونونسيشن في انها تكون سبب في انك تاكسبت في اي اونتروتيان كدوزو. ثالث حاجه لي ميثود اللي كنستعمل بيرسونيلمون باش نطلع النيفو ديالي في لا لونغ بشكل دائري. اللي كنتي اول مره كتشوفني هاد لاشين ديورا بارتيكوليرمون aux étudiants économistes qui veulent exceller dans leurs études. كندوي على study tips, productivity tips, j'enseigne la comptabilité approfondie, les matières de finance audit. كندوي على les grandes écoles et les différentes carrières qu'on peut opter comme étant des économistes. Si بغيتي plus de vidéos de moi, abonne-toi à la chaîne et n'oublie pas d'activer la clochette. مصطفى السوينغي شي 2 سيمين دابا هادي لاح واحد البوست في سون انستغرام على كيفاش شي واحد ينغي بسبب فرنسا كيخدموا بان دوبل سالير والناس اللي عندهم بلوس دو كومبيتونس وعندهم ما يعطيو اكثر وما كيلقاوش خدمه ولا لقاوها كيكون السالير طايح بزاف. اول ما سمعتها ما دخلاتش ليا الراسي مي كنا عارفين مصطفى السوينغي شحال ديال المجهود كيحط في الفيديوهات ديالو والمصداقيه ديالو على الصعيد الدولي كامل. فلهذا بديت انايا في مي ريشيرش كنقلب وخرجت بواحد المجموعه ديال لي كونكلوزيون وحده منهم انه من هنا لقدام ما غادا تبقى عندك حتى قيمه في المارشي الطرافاي والو نول حتى شي شونس زيرو شونس الا ما عندكش فرونسي فلويد في لسانك يعني كدوي بها مطلوق عادي. بيان سور انا دابا هنا داوي على لي بوست ديال لي كادر سوبيريور اولا نقدر نقول لكم من شارجي سيرفيس كليون حتى طالع. غير هو كاين واحد ديتاي اللي تري امبورطون اللي فريمون كيبدل ليكواسيون كلها اي ريمي اون كيستيون لا كريديبيليتي دو لونغ اي دو كومبيتونس في المغرب. فيكو انه في المغرب باقي كنعطيو لامبورطونس كبيره بزاف لي زابارونس وهذا لو بوين هو لا برونونسياسيون اور دي برونسيشن. فهاد لو كا لاحظت بزاف هاد البلان في لي زونتروتيان كتقدر ما يكونش عندك واحد الباكاج كبير ديال الفوكابيلير مي الا كانت عندك برونونسيشن امبيكابل فراه كتهوك الاتنشن ديال طون ريكروتور ديال لا بروميير سكوند وكتكون عندك 90% بلوس دو شانس ديتر اكسبتي الوغ كو كتلقى دوطخ بيرسون اللي عندهم ان نيفو طالع في لا لونغ وعندهم ان باكاج دو فوكابيلير تري امبورطون وعندهم ان كومبيتونس كبيره مي برونونسياسيون واكله الدق شويه وما كيتاكسبتاوش بالمره. ديكو كيسمع على برونونسياسيون ديالك في اول جمله قلتي ما كيبقاش كاع تيتصنت ليك لتي ريبونس كيولي باغي غير ثاني معاك باش يدوز لواحد اخر. كاينه واحد الاسوسياسيون كبيره ما بين طون نيفو لينغويستيك و تا كومبيتونس واخا ما كايناش لوجيك في هادشي مي راه الواقع. This is not something to complain about but this is something to take the most advantage out of it. هادشي ماشي باش تشكل مشكل ديال البرونسياسيون على صحابك مي باش تستافد من لو في انك عرفتي سو ديتاي لصالحك وتخدم على تا برونونسياسيون. ودابا ولات الخدمه على البرونونسياسيون سهل من اي وقت في التاريخ بسبب الانترنت ولا ميثود اي سامبل مي با فاسيل اللي كدويت عليها في لا فيديو ديال لونجلي ايمرشن انجلش والاميرسيون فرونسي فراه تقدر تستعملها في اي لغه بغيتي تتعلم. نذكروا بهاد لا ميثود في هاد لا فيديو. كنا عارفين باللي اكبر مشكل كيلقاو الناس في تعلم اللغه ماشي انه يقرا ويفهمها ماشي انه يسمعها ويفهمها وماشي حتى في انه يكتب بها ويفهمها. اكبر مشكل واكبر اوبستاكل في انه يدوي بها. وهنا اول اوبستاكل هو انه كتكون خايف بزاف تكون برونسياسيون ديالك خايبه وتبان ضحكه وتمشي ليك ديك الهيبه اللي عاطينا لك لي بروف في كاع لي زوطخ ماتيير اللي كتقرا الوغ كو ما على بالكش باللي راك غير كتزيد تغرق راسك حيتاش ما كتبداش وكتزيد تزرع في راسك لا غلوسوفوبي. وكيدوزو الاعوام والناس اللي بداو بنيفو اللي كان قل منك ولاو كيدواو بحال شي امريكانيين وانت ولا انت باقيين كتفرجوا فيهم. اول حاجه كدير خاصك تفهم باللي كلشي بسيكولوجيك. اول حاجه كدير هي كتحيد لاسوسياسيون ديال القيمه اللي عاطي راسك من الانتيليجونس. كنكونوا كنجيجيو القيمه ديالنا بمستوى الذكاء ديالنا وهذه اكثر حاجه تقدر تخرج عليك على حياتك كامله وما تخليك تطفروا في حتى شي حاجه كديرها في حياتك حيت بحال هكا كتكون كتحبس وكتوقف لو بروسيسوس ديال التعلم وديال الجروث وديال النمو ديالك. شنو خاصك دير هو انك بلاصه هادشي خاصك تاسوسي في دماغك
وتربط القيمه ديالك بالقدره ديالك على التعلم. وهاد القضيه راه دواو بها اكبر لي زانفلونسور في العالم في اطار التنميه البشريه بحال توني روبينز وتوم بيلير. كتولي تاسوسي القيمه ديالك بالقدره ديالك على التعلم. فاين فوا كتيدونتيفي راسك كوميطون واحد الشخص اللي باغي يتعلم وماشي باغي يبان هو الفاهم في الكلاس، راه ما كيبقاش عندك مشكل دير اخطاء، كتولي كدوي على راحتك وكدير ايفور باش تقاد افكارك وتخرجها بكل حريه. وهكا كتكون تخلصتي من اكبر مينوط اللي كان بلوكي لو بروسيسيس ديالك ديال تعلم اللغه وتعلم بزاف د الحوايج اخرين، وكتكون استفدتي من واحد الدرس لا يفيدك حياتك كامله ماشي غير في تعلم اللغه. وكتصدم بزاف في 6 شهور النيفو اللي قدرتي توصل ليه غير بسبب هاد الديتاي صغير، واخا هو صراحه ماشي ديتاي صغير. فهنايا كتبدا دير الاميرشن انجلش من بعد ما تخلصتي من هاد الاوبستاكل بسيكولوجيك. فهنايا كندخلوا في لابارتي براتيك. تعلم اللغه هو ان بروسيسيس اللي بسيط بزاف الا عرفتي ليه، واللي كيخدم بالبرينسيس ديال كونسيستنسي اوفر انتنسيتي. تخدم غير 10 مينوت كل نهار تبقى مداوم عليها ديما، احسن من انك تخدم عليها 8 سوايع باغ جور بوغ ان موا وتقلب عليها ابري. المشكل فين كاين هو انه بيني وبينكم باش نكونوا صريحين مع بعضياتنا 10 مينوت باغ جور راه ما غتوكلكش طرف ديال الخبز، حيت حنا دابا داويين على ان نيفو لي فريمون طالع بزاف في لي لونغ اللي مطلوب في المارشي الطرافاي. فهنا لا ميثود هي كالتالي. فيو كو داكشي ديال الجرامر وتبدا تحفظ الكلمات مرض كيمرض وطلع لك في راسك بسببه اون فوا كتبدا كتقطع الخدمه، فراه خاصك تشد لي دومين اللي انت ولا انت اصلا كيعجبوكم وتبداو تقراو عليهم اولا تفرجوا فيهم بلا لونغ اللي كتعجبكم. باغ اكزومبل انا بيرسونيلمون كتعجبني السايكولوجي، السوشيال سايكولوجي والبيرسونال ديفلوبمنت كونتنت بزاف فريمون بزاف، و ان ميم طون كيعجبني نتفرج اكثر من نقرا. ما عنديش مع القرايه بزاف، شاكان وشنو كيبغي. فلهذا ما عنديش مشكل نبقى نتفرج في هذا الكونتوني النهار كامل اولا 4 hours a day اولا 4 heures par jour ديما عندي غنزاها. وهكا كنكون دخلت واحد الباكاج اللي كبير بزاف، ماشي جوست كلمات جداد كتعلم او ميم طون كلمات جداد في الدومين اللي كيعجبك، وكتعلم لا برونسياسيون اكزاكت ديال هاد الكلمات فيكو منطوقين من طرف نيتيف سبيكرز، وكتعلم الايديومز اللي كيستعملوا ولي زيكسبرسيون ديال نيتيف سبيكرز. احسن طريقه على الاطلاق باش انك تتعلم لا برونسياسيون هي تصنت بزاف لا لونغ اللي باغي تتعلم. ديك الساعه اين فوا كتنطق دماغك كيبدا يقارن شنو قلتي بشنو كان كيسمع ديما، وكيبدا يدير الادجاستمنت يدير ريكوايرد ادجاستمنت ديالو. ما كتعقل على راسك حتى كتلقى راسك وليتي كدوي بحال شي نيتيف سبيك. ودابا وصلنا لا تخوازيام بارتي واللي هي اهم بارتي، لا بارتي براتيك، باش انك تخرج من هذا الفيديو بالماكسيموم ديال الاستفاده. كيف ما قلت لكم قبيله كو سوا كتيم بلي بالسوشيال سايكولوجي او البيرسونال ديفلوبمنت كونتنت اولا بلي بافلام وموسيقى، فراه لا كلي هي انك تبقى دير هادشي ديما. ولهذا غنوريكم دابا احسن الحوايج اللي كيديروهم اي واحد كيتعلم لي لونغ في الروتين ديالو باش بشكل دائم. اول حاجه كتبدل البيسي تاعك ديالك بلا لونغ اللي باغي تتعلم، ما كتخليش داكشي ديال الجرامر يمرضك وان فوا ويخليك تمل البروسيسيس ديال تعلم اللغه. جبدو غير الا كنتي واقف عليه اولا من تكون راشقه عليك. المهم هو انه ضروري دير شي حاجه في النهار اللي عندها علاقه باللغه، واخا تخدم شي نهار غير 10 دقائق ماشي مشكل. المهم هو انه ما يدوش شي نهار وانت ما خدمتيش على ديك لا لونغ اللي انت باغي تتعلم. ما خاصكش توقف البروسيسيس، دوي بها قدام المرايه ولا قدام الكاميرا، هكا كتكون كتحيد لا غلوسوفوبي لا بور دو بارلي اون بوبليك، و ان ميم طون كتعلم لا لونغ و تو غان كونفيونس اون سوا. والناس اللي خدامين على البراندين ديالهم في انستغرام تقدر تبقى تكتب الكابشنز كل نهار اون اونغلي في الانستغرام. ما تنساوش تخليو لينا فو كيستيون في كومونتير، كنجاوب على كل شيء. وما تنساوش تكتبوا لينا فو سيجيستيون بور لي نيكست فيديو. بيس اوت.